السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نقوم بمراجعه للامتحان المحلي، وبالضبط غادي نقوم بمراجعه 3 دروس الاولى اللي هما درس النشر والتعميل ديفلوبمون اي فاكتوريزاسيون، والدرس ديال لي غاسين كاري الجذور المربعه، والدرس ديال البويسونس اللي هما القوى. الوغ باش نراجعوا هاد 3 دروس غادي نخدموا هاد الامتحان، يعني في هاد لي زيكزارسيس 3 زيكزارسيس، وفي نفس الوقت غادي نديروا مراجعه ديال على اي حاجه بغينا نخدموها ان شاء الله. الوغ غنبداو بواحد المراجعه خفيفه قبل ما نبداو هاد ليكزارسيس نيميرو 1. دونك كما كتشوفوا ليكزارسيس نيميرو 1 في كيسيون نيميرو 1 كالكولي لي راسين كاري. عندنا هاد التعبير وغادي نحسبوه، او بيان غادي نكتبوه على شكل ام راسين ان tel que m et n de nombres antinaturels. هنا غادي نحيدو نردو المقامات على شكل اعداد جذريه، ورابعا غادي نحدو الفالور دو اكس في هاد لي كا. الوغ قبل من هادشي حنا عرفنا في الدرس ان راسين كاري دو ا او كاري ايكالا ا تيل كو ا واحد نومبر اللي هو بوزيتيف، حيت حنا عارفين ان اي حاجه داخل راسين كاري دائما خاصها تكون دائما سوبيريور ا زيرو، دائما راها بوزيتيف. وعرفنا ان راسين كاري دو ا فوا راسين كاري دو بي ايكال racine de A fois B. وعرفنا racine carré de A sur B égale à racine carrée de A sur racine carrée de B. المهم نكتفيو بهادو ندوزو للكيسيون نيميرو 1. الوغ كيسيون نيميرو 1 شنو قال لنا؟ calculer. donc on a A égale racine moins 3 carré. donc égale à quoi؟ هي الراسين موان 3 او كاري هي شنو؟ هي 9، هي 9 كتساوي وجذر 9 هو شنو هو جذر 3 أس 2 3 او كاري. دونك غيمشينا الاو كاري مع الغاسين غتبقى 3. كاينين شي غاسين اللي كيكونوا معروفين بحال الغاسين كاري دو 9، غاسين كاري دو 4، غاسين كاري دو 36. دونك هذيك نيشان مثلا جذر 4 نيشان راه هي 2، جذر مثلا 9 نيشان هي 3، جذر مثلا 36 هي 6. واللي بغى يبسطها دونك يبسطها بحال هكا باش يطبق هاد القاعده اللي عندنا هنايا. دونك باش يمشي عندنا الاو كاري مع الغاسين وتبقى 3. فوالا هادي ا. بالنسبه لبي عطينا بي ايغال راسين كاري دو 5 فوا راسين كاري دو 20. الوغ شنو كتساوي لنا هادي؟ دونك باش نحسبوها جذر ديال 5 راسين كاري دو 5 هادي ما فيها ما يتحسب، دونك غتبقى جذر 5 في جذر 20. نقدروا نفكوها. دونك جذر 20 حنا شنو عارفين ان 20 هي شناهي؟ هي 4 فوا 5. الوغ غنديرو هي الراسين دو 4 او بيان 5 فوا 4. الوغ شنو كتساوي لنا؟ هي جذر 5 فوا هادي لما كتشبه لينا دونك كتشبه لينا هادي جذر ا في جذر بي. دونك جذر ا في جذر بي عرفنا هي جذر ا فوا بي، والعكس صحيح نقدروا نمشيو بالاتجاهين بجوج. دونك اما تكون عندي جذر ا في جذر بي نديروها هي الغاسين دو ا فوا بي، ولا العكس تكون عندي غاسين كاري ديال ا فوا بي وحنا نفكوها ونردوها غاسين كاري دو ا فوا غاسين كاري دو بي. دونك هنا شنو غنقدروا نديرو؟ هي غاسين كاري دو 5 فوا غاسين كاري دو 4 ايغال. دونك غاسين كاري دو 5 فوا غاسين كاري دو 5 هي racine carrée de 5 le tout au carré fois racine carrée de 4. جذر 5 في جذر 5 راه هي جذر 5 أس 2. دونك كتساوي جذر 5 أس 2 هي شحال؟ هي 5. غيمشي المربع مع الغاسين في جذر 4. شنو هي جذر 4؟ راه هي 2. علاش؟ لان جذر 4 راه هي جذر 2 أس 2. غيمشي au carré مع الغاسين وغتبقى 2. الوغ 5 فوا 2 هي 10. Deux le C, donc C égale racine de 36 sur 25. donc هذه لما كتشبه لينا كتشبه لهادي حتى هادي كنمشيو فيها بالاتجاهين بجوج. دونك جذر A sur B راه هي جذر A sur جذر B، ولا العكس جذر A
racine carrée de A sur racine carrée de B راهي racine carrée ديال A sur B. الوغ هنا شنو نقدروا نديروا لهذه؟ هي جذر ماذا؟ هي جذر 36 على جذر 25. جذر 36 راهي جذر 6 أس 2، وجذر 25 راهي جذر 5 أس 2. يعني شنو كتساوي لينا هنا؟ جذر 6 أس 2 دونك هي 6، غتمشي لغاسين مع الكاغي، وهنا هي 5 دونك غتبقى لينا هي 6 sur 5. دونك هذا هو كيسيون نيميرو 1. ندوزو لكيسيون نيميرو 2. كيسيون نيميرو 2 عطاونا b égale à 2 racine carrée de 27 plus racine carrée de 12 moins 5 racine carrée de 3. alors هاد l'expression هاد التعبير بغينا نكتبوه على شكل m racine de n. alors باش نكتبو هاد التعبير على شكل في الاخير خاص يبقى لينا m جذر n، يعني هذا كامل خاصو يولي على شكل عدد جذر عدد، تلك ان هاد m و n واحد دو نومبر اونتي ناتوريل، واحد جوج اعداد صحيحه طبيعيه. الوغ حنا باش نوصلوا لهذه غنشدوا هاد ليكسبرسيون هاد التعبير وغادي نبقاو نبسطوا فيه حتى نوصلوا في الاخير لهاد الفورم اللي طلبوا منا هما. الوغ نبداو ان شاء الله. غنبداو الكيسيون نيميرو 2. دونك عندنا b égale 2 racine carrée de 27 plus racine carrée de 12 moins 5 racine carrée de 3. Voilà. Alors égal. باش نخدموا هذه غادي نبداو نفكوا اي حاجه جات قدامنا. جذر 27 دونك 27 ما نقدروش نحسبوها نيشان، ما عندناش شي عدد غنضربو في نفسه باش يعطينا 27. الوغ ولكن عارفين ان 27 راه هي 9 في 3. شوفوا معايا مثلا جذر 27 كتساوي هي جذر خاصني نفكك عدد فوق عدد. دائما واحد من هادوك خاصو يكون معروف. كيفاش معروف؟ يعني يكون 4 ولا يكون 9 ولا يكون مثلا باغ اكزومبل 36 ولا يكون 16 ولا يكون 81. علاش؟ حيت هادو كنعرفوا ليهم لي غاسين ديالهم. يعني جذر 4 معروفه هذه هي 2، جذر 9 معروفه هي 3، جذر 36 معروفه هي 6، جذر 16 معروفه هي 4، جذر 81 معروفه هي 9. علاش؟ لان جذر 4 أس 2 هي 2 أس 2 2. دونك هادوك يكونوا بحال نقولوا من كما كنقولوا زعما يعني معروفين نيشان نقدروا نخدموهم. ماشي بحال مثلا جذر مثلا 3 دونك جذر 3 مع الدفامي تبسط كتبقى بحال هكا. الوغ هذا علاش جذر 27 هنا درنا هي 9 في 3. علاش؟ لان 9 نقدروا نحسبوها زائد جذر 12 حتى هي شنو نقدروا نديروا ليها؟ هي 4 في 4 او عفوا 4 في 3. حيت جذر 12 راه عندنا جوج ديال الاحتمالات. جذر 12 كاين شي واحد غيقول لي راه غادي نديرها هي 2 في 6. 12 هي 2 في 6، ولكن 2 في 6 هنايا ما غاداش تقدر شي حاجه فيهم تبسط. يعني اش تعطينا هذه؟ جذر 2 في جذر 6 وغادا تبقى بحال هكا، يعني ما فيهاش شي حاجه غادي نزيد نحسبها. العكس الا درت جذر 12 درتها هي ماذا؟ هي جذر 4 في 3. شنو غتولي عندنا؟ هذه هي جذر 4 في جذر 3. جذر 4 في جذر 3، جذر 4 هو 2 في جذر 3 دونك 2 جذر 3. دونك هذه قدرنا اننا نبسطوها. دونك هنايا هادشي اللي غنديرو هنا عاوتاني ناقص 5 جذر 3 ما فهمي تبسط. الو غتبقى بحال هكا ايكال هنايا 2 فوا هادي غادي نفكوهم. دونك اش غتولي عندنا راسين كاري دو 9 فوا راسين كاري دو 3 بلس هادي حتى نفكوها دونك تولي راسين كاري دو 4 فوا راسين كاري دو 3 موان 5 راسين كاري دو 3 ايكال شنو غتعطينا هادي؟ دونك غتعطينا 2 فوا racine carrée de 9 قلنا هي 3 فوا racine carrée de 3 plus racine carrée de 4 معروفة هي 2 فوا racine carrée de 3 moins 5 racine carrée de 3. Alors نديرو لي كالكول. دونك 2 فوا 3 تعطينا 6 racine carrée de 3 plus 2 فوا racine carrée de 3 هي 2 racine carrée de 3 moins 5 racine carrée de 3.
ايغال. الوغ الا لاحظنا هاد فين وصلنا دابا، الا لاحظتوا هنا عندي غاسين كاري دو 3 غاسين كاري دو 3 غاسين كاري دو 3. الوغ نقدروا نديروا هنايا الفاكتوريزاسيون، ياك نقدروا نديروا التعميم. الوغ شنو باش نقدروا نعملوا بالغاسين كاري دو 3؟ دونك الا عملنا بغاسين كاري دو 3 شنو غيبقى لينا؟ هنا غتبقى 6 بلس 2 موان 5 ايغال، وغنحسبوا. الوغ 6 بلس 2 8 8 موان 5 3. وهنا غتبقى غاسين كاري دو 3. الوغ شنو عطاتنا؟ بي هي 3 غاسين كاري دو 3. وما تنساوش هذا راه هو السؤال ديالنا. دونك حنا بغينا نكتبوا هاد ليكسبرسيون سو فورم دو ام غاسين كاري دو ان، وهي اللي توصلنا لها، يعني عدد جذر عدد، وهي النتيجه اللي تحصلنا عليها هنا في الجواب ديالنا. دونك 3 جذر 3. اذا هذا نكونوا جاوبنا على السؤال ديالنا. الوغ ساهل، ماشي نبقى نشوف في شي حاجه ونقول ان كيفاش غندير ليها. دونك ضروري في الرياضيات نبقى نخدم، ناخذ السيلو والورقه ونخدم. الوغ ملي غنبقى نفكك صافي كتبقى خارجه غير بوحدها، غير كنبقى ندير لي كالكول وداكشي اللي فاهم حتى الجواب كيخرج غير بوحدو. الوغ ندوزو دابا الكيسيون نيميرو 3. الوغ عندنا هاد العددين بغينا نحيدو ليهم الجذر من المقام، يعني المقام ما بغيناش يكون فيه الغاسين كاغي، يعني نحيدو ليه غاسين كاغي من المقام. الوغ كيفاش كنديرو باش نحيدو ليه غاسين كاغي من المقام؟ عندنا جوج ديال الطرق، وبيا جوج ديال الحالات يمكن نطيحو فيها. الحاله الاولى هي مثلا عندي مثلا 3 انا جذر جوج 3 سي غاسين 2. دونك باش نتحيدو حنايا الغاسين هنايا شنو كنمشيو نديرو؟ كنمشيو كنضربو جذر 2 نضربوها في نفسها، جذر 2 غنضربها في جذر 2. علاش ضربنا جذر 2 في جذر 2؟ حيت عارفين ان جذر 2 الا ضربناها في جذر 2 راه هي جذر 2 اس 2، وغيمشي عندي المربع مع الجذر وغتبقى عندي 2 في المقام، وبهذا غنكونوا حيدنا الغاسين كاغي من المقام. متفقين؟ الوغ مزيان. المهم ان اي حاجه انا عارفين في الرياضيات اي حاجه ضربنا فيها في الدينوميناتور في المقام خاصنا نضربو فيها في البسط. الوغ المقام فاش ضربناه في جذر 2، اذا ما نساوش حتى 3 نضربوها في جذر 2. علاش؟ باش تبقى عندي ليغاليتي صحيحه. الوغ 3 في جذر 2 راه هي 3 جذر 2. الوغ حتى هنا غتبقى 3 جذر 2، وبهذا نكون حيدنا الجذر من المقام. متفقين؟ مثال اخر مثلا عندي 5 على 3 جذر مثلا جذر 6. دونك باش نحيدو هنايا الجذر من المقام يكفي انني جذر 6 نضربها في جذر 6 غاسين كاري دو 6 نضربها في غاسين كاري دو 6 باش تمشي هي الغاسين مع الغاسين. دونك هنا 3 غاسين كاري دو 6 فاش غنضربوها في غاسين كاري دو 6. اذا هنا تحت فاش ضربنا في الدينوميناتور في غاسين كاري دو 6، اذا حتى النيميراتور غنضربوه في غاسين كاري دو 6 ايغال، وغنحسب 5 فوا غاسين كاري دو 6 هي 5 غاسين كاري 6 3 فوا غاسين كاري دو 6 فوا غاسين كاري دو 6 هي غاسين كاري دو 6 او كاري ايغال. دونك الفوق غتبقى 5 غاسين كاري دو 6 تحت غتولي 3 فوا جذر 6 اس 2. دونك غتمشي هذه مع هذه غتبقى 6. الوغ شنو غتبقى ليا الجواب النهائي؟ هي 5 جذر 6 على 18. بهذا غنكونوا حيدنا عاوتاني الجذر من المقام. هذه الحاله الاولى يمكن نطيح فيها، يعني تحت في الدينوميناتور المقام ما كتكونش عندي جو اوبيراسيون ديال لاديسيون الى سوستراكسيون، يعني ما كيكون عندي لا جمع لا طرح، يعني كيكون عندي غير واحد الغاسين بحال هكا وبيا كيكون واحد البرودوي. دونك ملي كيكون البرودوي هذا هو الحل اللي كنديرو، كنشدو هذاك الغاسين اللي عندنا كنضربوه في نفسه وصافي. كديك الساعه كنتهناو منه، ما نساش اللي ضربت فيها في المقام نضرب فيها في البسط. الحاله الثانيه اللي يمكن نطيحوا فيها هي مثلا يكون عندي 1 بلس غاسين كاري دو 2، الفوق مثلا عندي 2. دونك الا لاحظتوا هنا الدينوميناتور شنو عندي اوبيراسيون ديال لاديسيون، عندي الجمع. دونك هنا بما انه عندي الجمع الا مشيت هذه ضربتها في غاسين كاري دو 2 واش غيكون حل؟ لا، يعني ملي غنضربها في غاسين كاري دو 2 دونك هنا خصني ندير بارونتيز باش نضرب في الدينوميناتور كامل في المقام كامل. وهنا راه واحد من غيضرب في جذر 2 غتبقى جذر 2، يعني ما غاديش نتهنى من المقام من الغاسين كاري من المقام. اذا هنايا شنو كنمشيو نديرو؟ كنضربو في المرافق. شنو هو المرافق؟ هاد 1 زائد جذر 2
كنضربها في المرافق ديالها كما شفنا في الدرس، هو 1 ناقص جذر 2. وما ننساش اللي ضربت فيها في المقام نضرب فيها في البسط، اذا حتى 2 غنضربوها فاش 1 ناقص جذر 2. علاش ضربنا في المرافق؟ باش كنطيحو فاش في المتطابقه هامه 3 والمتطابقه الهامه الثالثه. هذيك الساعه شنو غيولي عندنا؟ عقلنا على المتطابقه الهامه الثالثه، اذا هنا شنو غتبقى؟ هي 1 او كاري ناقص غاسين دو 2 كاري، والفوق غتبقى 2 ا موان غاسين كاري دو 2. بغينا نديرو لها ديفلوبمون نشروها، بغيتوش تخليوها بحال هكا خليوها بحال هكا. مثلا حنا نشروها 2 فوا ا هي 2 موان 2 فوا غاسين كاري دو 2 غاسين كاري دو 2. حنا المهم عندنا هو الغاسين كاري تحيد من المقام، اما الفوق تحسبها ولا ما تحسبهاش ما كاينش مشكل. الوغ هنا شنو غتولي 1 او كاري هي 1 ناقص غاسين كاري دو 2 هي 2، اذا غتبقى 2 موان 2 غاسين كاري دو 2 سور 1 موان 2 هي موان 1. دونك بهذا غنكونوا حيدنا الغاسين كاري من المقام. متفقين؟ الوغ هادو هما لي دو كان اللي عندنا هنا. الوغ دابا نقدروا ندوزو لكيسيون نيميرو 3 ونطبقوا فيها هادشي اللي قلنا. الوغ هنا شنو عندنا؟ ا سور 5 غاسين كاري دو 2. الوغ هنا شنو عندي تحت برودوي؟ اذا بما انه عندي برودوي الوغ اش غنديرو 5 غاسين كاري دو 2 تو سامبلومون غنضربوها فوا غنديرو فوا غاسين كاري دو 2. اذا هنا تحت درنا فوا غاسين كاري دو 2، اذا حتى الفوق غنديرو فوا غاسين كاري دو 2. غنديرو لي كالكول. الوغ 1 في جذر 2 هي جذر 2، 5 في جذر 2 في جذر 2 هي جذر 2 او كاري. اذا اش غتعطينا؟ غتبقى الفوق غاسين كاري دو 2، هنا غتعطينا 5 فوا غاسين كاري دو 2 بويسونس 2 غتعطينا 2. اذا الجواب هو جذر 2 على 10 غاسين كاري دو 2 سور 10. طري بيان. بالنسبه للثانيه الى لاحظتوا دونك عندنا سوستراكسيون. دونك بما انه عندي هنايا سوستراكسيون انا غنضربو في المرافق، والمرافق ديال جذر 5 ناقص 2 هو العكس ديالو هو جذر 5 زائد 2. واللي ضربنا فيها في المقام تنضربو فيها في البسط، اذا حتى هنا جذر 5 غنضربوها فوا جذر 5 زائد 2، حيت هنا ضربنا في المرافق جذر 5 زائد 2. اذا مفهوم المرافق هو ملي كيكون بين عددين ناقص يعني كنمشي ندير بيناتهم زائد، والعكس الا كانت بيناتهم زائد كنمشي ندير بيناتهم ناقص. اذا تساوي الفوق غيبقى كما هو ما عندناش فيه مشكل. لتحت غادي تولي عندنا المتطابقه هامه 3. اذا شنو هي جذر 5 أس 2 ناقص 2 أس 2. جذر 5 أس 2 هي 5 ناقص 2 أس 2 هي 4. الفوق غادي نقدروا نديرو ديفلوبمون. جذر 5 في جذر 5 هي جذر 5 أس 2 زائد 2 في جذر 5 هي 2 جذر 5 تساوي جذر 5 أس 2 هي 5 بلس 2 غاسين كاري دو 5 5 موان 4 هي 1. الوغ هنا غنكونو حيدنا الغاسين كاري من المقام. بالنسبه لكيسيون نيميرو 4 دونك بغينا نحدو الفالور دو اكس. انا لاحظتوا فهادو اللي عطينا اكس كاري ايكال 5 و اكس كاري بلس 11 ايكال 0، دونك هادو واحد لي زيكواسيون معادلات. هنايا كنا قرينا في الدرس ان بصفه عامه الا كانت عندنا اكس كاري ايكال ا عندنا ثلاثه الحالات يمكن نطيحوا فيهم. هاد ا يعني واحد النومبر، هاد ا يقدر يكون ايكال 0، يقدر يكون سوبيريور ا 0، يقدر يكون انفيريور ا 0. دونك في حاله الا كان ا ايكال 0 دونك هاد ليكواسيون عندها سول سوليسيون، حل واحد اللي هو شكون هو اكس ايكال 0. الحاله الثانيه الا كانت ا سوبيريور ا 0 هنا كيكون عندي دو سوليسيون. شنو هما هاد دو سوليسيون؟ اما اكس ايكال راسين كاري دو ا ولا اكس ايكال موان راسين كاري دو ا. دونك عندنا هاد سوليسيون اي هاد سوليسيون. ولا كانت ا انفيريور ا 0 هذه كتكون نا با د سوليسيون، هاد المعادله ما كيكونش عندها حل. دونك هادو هما ثلاثه ديال الحالات اللي يمكن نطيحوا فيهم.
ملي كتكون عندي اكس كاري ايكال واحد النومبر كنمشي نشوف هذاك النومبر واش هو ايكال زيرو ولا كبر من صفر ولا صغر من صفر. الا كان كيساوي صفر راه عندي حل واحد هو صفر. الا كان كبر من صفر عندي جوج ديال الحلول هو جذر ا وناقص جذر ا. ولا كان صغر من صفر هذيك الساعه راه ما عندنا حتى شي حل. الوغ نمشيو حنايا لهاد الكيسيون نيميرو 4. دونك شنو نحطو x au carré égale à a. Alors a qui دايره هي 5 كي دايره supérieur à 0 كبر من 0. alors x غيكون عنده جوج ديال لي فالور اللي هما شكون هما. alors x égale racine carrée de a et x égale moins racine carrée de a. في هذه الحاله a راه هي 5. alors x égale racine carrée de 5 et x égale moins racine carrée de 5. الحالة الثانية عندنا x au carré plus 11 égale 0. دونك أول حاجة غادي نديو 11 لهنايا باش تولي مكتوبة x au carré égale إلا شدينا زائد 11 حولنا ليها غتولي ناقص 11. دونك في هذه الحالة ولات عندي x au carré égale ناقص 11. ناقص 11 كيفاش دايرة عدد اللي هو أصغر من الصفر. ألوغ هاد ليكواسيون n'a pas de solution. متفقين؟ Alors, on doit l'exercice numéro 2. Exercice numéro 2, première question. Donc, première question, on a b égale à racine carrée de 3 fois x moins racine carrée de 3. Alors, باش نديرو هنايا الديفلوبمون النشر شنو كنديرو بكل بساطة غنديرو جذر 3 في x ناقص جذر 3 في جذر 3 وغنحسبو جذر 3 في x هي جذر 3 x ناقص جذر 3 في جذر 3 راه هي جذر 3 او كاري ايكال جذر 3 x موان جذر 3 كل أس 3 هي 3. فوالا دونك درنا ديفلوبمون الى سامبليفيكاسيون. بالنسبة ل b دونك عطينا x موان راسين كاري دو 7 فاكتور x بوان بلس راسين كاري دو 7. دونك هادي من كتشبه لينا المتطابقة هامة رقم 3 اللي هي شكون. دوك حنا عندنا 3 ديال المتطابقات الهامين خصنا نكونوا حافظينهم. عندنا a زائد b لو تو او كاري ايكال a او كاري بلس 2 ab بلس b او كاري. والثانية a موان b لو تو او كاري ايكال a او كاري موان 2 ab بلس b او كاري. والثالثة a موان b فاكتور a بلس b ايكال a او كاري موان b او كاري. دونك هاد لي 3 خاصني نكون حافظهم وديك الساعه غادي نطبقهم في لي زيكزارسيس. دونك هادي راه هي هاد التروازيام. دونك ايكال كوا ايكال x au carré moins racine carrée de 7 au carré égal x au carré moins جذر 7 أس 2 هي 7. بهذا نكونو سالينا b. ندوزو للسي. سي عطينا سي إيكال x بلس 3 راسين كاري دو 5 لوتو أو كاري. دوك إلا شفنا هادي لما تتشبه لينا الأولى ولا الثانية ولا الثالثة. دوك كتشبه الأولى غير هنا في بلاصة أ عندنا x في بلاصة ب عندنا 3 جذر 5. ألوغ نطبقوها. دونك شنو غتساوي لينا هي x أو كاري حيت عندي a أو كاري هنا غندير x أو كاري بلس 2 فوا a فوا b هنا عندنا a هو x b هي 3 جذر 5 بلس b أو كاري هنا b أو كاري هي 3 جذر 5 أو كاري. وما ننساش بارونتيز لأن هذه كاملة هي b إيكال x au carré بلس غنديرو لي كالكول 2 فوا x فوا 3 جذر 5 2 فوا 3 هي 6 racine 5 x بلس 3 racine carré de 5 نوجدو au carré راه هي 3 racine carré de 5 فوا 3 racine carré de 5 هي 3 racine carré de 5 فوا 3 racine carré de 5 3 fois 3 9 fois racine carrée de 5 fois racine carrée de 5 là il y a 5. Alors égal à quoi
x au carré plus 6 racine carrée de 5x plus 9 fois 4 45. هنا ما يمكنش نزيد نكمل لي كالكول لان اكس كاري ما كاينش معاه من نجمعها، اكس ما كاينش معاه من نجمعها، والنومبر ما كاينش معاه من نجمعو، دونك هنا غنكون سالي اكس. الوغ الكيسيون نيميرو 2 فيها عمل ما يلي فاكتوريزي. الوغ في الفاكتوريزاسيون هو الضد ديال الديفلوبمون، هو الضد ديال النشر. دونك اما كيكون نشر تعميل عادي ولا تعميل عن طريق متطابقه الهامه. التعميل العادي بحال هذا المثال الاول، كيكون عندي واحد مثلا هنايا دي تيرم، عندي دو تيرم جوج ديال الحدود، كنشوف شنو هي الحاجه اللي تتكرر. دونك شنو هي الحاجه اللي تتكرر هنا وهنا؟ هي اكس. علاش؟ لان 6 اكس او كاري هي 6 فوا اكس فوا اكس بلس 4 فوا اكس. دونك هنا كاين اكس، هنا كاين اكس، هادي متفقين عليها. واش كاينه شي حاجه اخرى عاوتاني كاينه هنا وكاينه هنا؟ دونك ما كتبانش ليا ولكن نقدر نبينها. 6 راهي شناهي؟ هي 2 فوا 3 و 4 راهي 2 فوا 2. دونك حنايا ملي كنبغيو نديرو الفاكتوريزاسيون نعملو كنشوفو شناهي هي الحاجه اللي كتكرر ليا في لي تيرم كاملين، كنسميوها الفاكتور كوما. دونك الحاجه اللي كتكرر ليا هنا وهنا بعض المرات تكون باينه بحال هنا اكس اكس، وبعض المرات ما كتكونش باينه، انا كنبينها. بحال هنا 6 شنو غنديرو؟ 6 هي 3 فوا 2 فوا اكس او كاري هي اكس فوا اكس بلس 4 اكس. 4 هي 2 فوا 2 باش تبان لكم كاع نتوما ايكال. دونك شنو ولا عندي؟ هاد التيرم شنو هي الحاجه اللي كاينه؟ كاين هنا 2 هنا 2 هنا اكس هنا اكس. الوغ باش نعملو ب 2 زيكس شنو غيبقى ليا من حيد 2 زيكس؟ بقات 3 زيكس بلس هنا من حيدنا 2 زيكس شنو بقات؟ بقات 2. فوالا بهذا نكونوا درنا الفاكتوريزاسيون. دونك الفاكتوريزاسيون حولنا واحد لاديسيون، الفاكتوريزاسيون واحد المجموع حولناه الى ضرب. في الاكسبرسيون الثانيه عندنا x ايكال x او ايكال x كاري موان 81. دونك الا لاحظتوا هنا ما كاينش عندي شي حاجه تتعاوديه في لي دو تيرم. دونك هنا كاين x هنا كاين 81. دونك هنا ما كاينش بيناتهم شي علاقه نقدر نعمل بها. هنا كيدخل التعميل عن طريق المتطابقات الهامه. دونك حنا شكون هي المتطابقه الهامه اللي فكرتنا فيها؟ هذه اللي عندها دو تيرم، هي الثالثه. حيت الثالثه اش كتقول لي؟ اذا كانت عندي a moins b فاكتور a plus b ايكال كوا a au carré moins b au carré. هذيك اللي حافظين. الوغ هي اللي فيها دو تيرم. الوغ a au carré moins b au carré غنحاولوا هذه نكتبوا على شكل a au carré، حيت من هنا لهنا راه ديفلوبمون نشر، وإلا مشينا من هنا لهنا راه الفاكتوريزاسيون هي اللي غنديرو دابا. غنمشيو من هنا لهنا باش نديرو الفاكتوريزاسيون. دونك هنا عندي a au carré، هنا عندي x au carré، هنا عندي b au carré. هنا خاص 81 نردوها على شكل عدد أس 2. دونك 81 هي ماذا؟ هي 9 أس 2، لأن 9 في 9 81 إيكال. دونك درت البويسونس. دونك هادي ولات كتكتب على شكل هادي، غير هنا a هنا عندي x هنا هي b هنا عندي 9. الوغ نقدروا نحولوها البارونتيز فوا بارونتيز بلس موان شكون هي x 9 هنا x 9. فوالا وبهذا غنكونوا درنا الفاكتوريزاسيون ديال x كاري موان 81. ندوزو للثالثه. دونك عندنا f ايكال x كاري موان 2 راسين كاري دو 3 x بلس 3. دونك هنا عاوتاني عندي 3 ديال لي تيرم. واش كاينه شي حاجه تتكرر ليا في لي 3 تيرم؟ ما كاينش. دونك هنا x هنا x، ولكن ما كاينش في التيرم 3، لان خاص يكون عندي في لي تيرم كاملين باش يقدر يكون فاكتور كوما. دونك هنا ما كاينش. دونك هنايا عندي 3 هنا ما كاينش. الوغ هنا بقى ليا تعميل عن طريق متطابقه هامه. دونك هذه الى متطابقه هامه غتكون، دونك شحال فيها من تيرم؟ فيها 3 ديال لي تيرم. شكون هي المتطابقه الهامه اللي فيها 3 ديال لي تيرم؟ كاينه الاولى والثانيه، ولكن باش نميزوا الاولى على الثانيه
كما قلت لكم باش كنميزوا المتطابقه الهامه الاولى على الثانيه انهم كيكونوا ا او كاري بلس 2 ا بي بلس بي كاري ا او كاري موان 2 ا بي بلس بي او كاري. دونك باش كيختلفوا هنا في لي سين. دونك هنا عندي هذيك تكون فيها بوزيتيف بوزيتيف بلس بلس، هنا عندي موان بلس. هذا علاش اللي عندنا هنا. دونك اللي عندنا هنا عندنا فيها موان، الوغ فهي الثانيه اللي هي ا moins b le tout au carré égale à a au carré moins 2ab plus b au carré. دونك هنا من هنا لهنا باش نديرو الفاكتوريزاسيون. دونك هنا عندي a au carré حتى هنا عندي x au carré. هنا الا عرفت a وعرفت b الوسطاني راه بوحدو ما عنديش فيه مشكل. دونك a هنا عندي x b x au carré. دونك هنا b خاصها تكون b au carré. دونك 3 اي نومبر دونك بوزيتيف باغ اكزومبل 3 باش تولي au carré راه كندير ليها الغاسين au carré. علاش؟ لان 3 غتمشي 2 مع 2 غتبقى 3 لان 3 راه هي غاسين كاري دو 3 au carré. دونك مثلا عندي 5 راه هي شناهي هي الغاسين دو 5 au carré. كاين شي وحدين معروفين بحال 4 غادي باينه راه هي 2 بويسونس 2 2 بويسونس 2 لان 2 بويسونس 2 4. باغ اكزومبل مثلا 36 راه هي 6 او كاري باينه يعني بلا ما نحتاجو الغاسين. ولكن بحال 3 5 دونك كنديرو الا وحنا في المربع ديالهم كنديرو الغاسين او كاري. دونك حنا هنا 3 غنديروها هي الغاسين كاري دو 3 ايغال. دونك هنايا ولات عندي a au carré ها هي x au carré b au carré هي غاسين 3 لو تو au carré. دونك هنايا 2 غاسين كاري دو 3 علاش؟ لان هي 2 فوا a فوا b فوا جذر 3 فوا x. الوغ تو سامبلومون شنو غنديرو دابا باش تكون متطابقه هامه رقم 2؟ شكون هو ال a هو ال x وشكون هي ال b هي غاسين كاري دو 3. فوالا دابا درنا ليها الفاكتوريزاسيون ديالها. الوغ troisième question عطينا i égale racine carrée de 5 دونك قالنا انشر وبسط. الوغ غنديرو الديفلوبمون. دونك الديفلوبمون ديال هادي راه باينه متطابقه هامه رقم 2. دونك الا ديالها جذر 5 والبي ديالها جذر 3. الوغ شنو غنديرو هي racine carrée de 5 au carré moins 2 fois racine carrée de 5 fois racine carrée de 3 plus racine carrée de 3 au carré égale هنا غتعطينا هي 5 moins 2 racine carrée de 5 fois racine carrée de 3 هي racine carrée de 15 plus racine carrée de 3 هي 3. دونك شنو نقدروا نجمعوا هنا؟ نقدروا نجمعوا 5 مع 3 donc 5 مع 3 8 moins 2 racine carrée de 15. développement et درنا لها الديفلوبمون ديالها الفاكتوريز السامبليفيكاسيون. الوغ السؤال اللي من وراه لقينا استنتج الحساب ديال جي. دونك جي ايكال كوا جي عطينا هي راسين كاري دو 8 موان 2 راسين كاري دو 15. دونك باش نديرو الكالكول ديال هادي ما واضحش لينا كيفاش غنديرو تنحسبوها نبقى نشوف فيها وما غاديش نعرف ندير لها الكالكول. ولكن هما قال لنا استنتج. ماذا يعني استنتج؟ دائما ملي كيكون استنتج يعني هاد الجواب عنده علاقه بالجواب ديال السؤال اللي قبل منه. دونك الا لاحظتوا هاد الاي ملي درنا ليها ديفلوبمون شنو النتيجه اللي تحصلنا عليها؟ هي 8 موان 2 راسين كاري دو 15 وهذه راه هي اللي عندي هنايا عطينا ليا في الغاسين. الوغ باش نقدروا نعوضوها 8 ناقص 2 جذر 15 باش نقدروا نعوضوها بهذه لانها متساويه. دونك نقدروا نعوضوها بالقيمه ديالها الاولى. القيمه ديالها الاولى اللي هي هذه. الوغ الا عوضنا بها هي جذر 5 ناقص جذر 3 اس 2 وهذه شنو غتعطينا؟ دونك غيمشي الغاسين مع 2 غتبقى racine carrée de 5 moins racine carrée de 3.